هذا ابو اسد. اقول له لا والله يابا استحي، لازم اروح اقول له. منين لي يا اخوي؟ انا بس 50,000 بجيبي. تعذرني يا اخويا، والله لو عندي بعد زايد كان اعطيتك. ثق واعتقد يا دوب يكفني مصرف. ابو ميمو. ابو اسد عيوني، جايك بشغله ضرورية، بصراحة مستحي منك وما عندي احد غيرك، وانت صديقي، ويقولون الصديق وقت الضيق. تدلل ابو ميمو، شو تريد؟ انا حاضر. ايش بيك؟ قل لي ايش محتاج؟ محتاج 50,000، وبعد اسبوع يلا يجي راتب الرعاية، وتدري بي انا وفي، ما فد يوم انطيتني اذا ما وفيتك. طبعا قبل شوية خابرني واحد قال لي اريد 50,000، قلت له ما عندي، لان ذاك يشلع القلب ما يرجع الدين. بس انت ادري بيك كلمتك وحده. بس قل لي شو تسوي بال50,000؟ اريد اشتري هدوم، وبعد اسبوع يقولون راح تجي برد، فخطية جهال ما عندهم ملابس، قلت من هسه اخذ لهم هدوم قبل لا يجي الراتب. لعد ما دام هيجي راح اعطيك 50.